السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته، مرحبا بالجميع وتحية إليكم من جديد. برنامج اليوم هو برنامج مهم موجه خاصة إلى الإخوة والأخوات الذين هم مقبلون على الهجرة إلى الولايات المتحدة، وكذلك الإخوة الذين لديهم اهتمام وتساؤل مهم كذلك عن الهجرة إلى الولايات المتحدة الأمريكية. إذن هناك نقاط مهمة سوف نتطرق لها في البرنامج، ولا بأس إن استفدتم من البرنامج أن تقوموا بمشاركته مع الأصدقاء والأحبة، هذا كله لكي تعم الفائدة. ولا تنسوا أن تشتركوا في القناة. إذن كل من هو مهاجر أو مهاجرة مقبلون على الهجرة إلى الولايات المتحدة، وكذلك الذين هم يفكرون في الهجرة إلى الولايات المتحدة مستقبلا، بالطبع سوف نجد البعض منكم لديهم تساؤل: هل جميع المهن التي مثلا يتوفر عليها المهاجرون ممكن أنها تخدم المهاجر عند إقامته بالولايات المتحدة، أي أنها ممكن أن يحقق بهذه المهنة مستقبله وكذلك الأهداف المستقبلية التي يبحث عليها كل مهاجر يريد تغيير وضعه سواء المادي والاجتماعي إلى غير ذلك. إذن هنا نؤكد، وبالطبع سبق أنني وضحت نقاط مهمة عن المهن المتداولة والمطلوبة بشكل كبير بالولايات المتحدة. ممكن أن تقوموا بالعودة إلى هذه البرامج عبر القناة عن المهن التي هي مقبولة ومطلوبة بشكل كبير بالولايات المتحدة، وسوف تستفيدوا أكثر وأكثر. المهم على العموم بالنسبة للمهاجر، سواء مهاجر متحصل على شهادة مهنية مثلا تكوين أو شهادة مهنية في مهنة محترمة، وبالطبع هذه الشهادة اشتغل بها في بلده الأم وتحصل على الخبرة، أي أنه بالطبع هذه الخبرة خولت له أنه يتقن هذه المهنة. هنا نؤكد على المهن التي هي ممكن أن نتحصل عليها عن طريق شهادة مهنية في تكوين مهني، وهذه الشهادة التي تحصل عليها هذا المهاجر أو المهاجرة في بلدهم الأم مرت سنوات، اكتسب الخبرة وتعلم هذه المهنة وأصبح يتقنها إتقانا 100%. ممكن للبعض منكم لديه تخصص مثلا في البناء، ممكن البعض منكم لديه تخصص في الصباغة، ممكن للبعض منكم لديه تخصص في السباكة أو ما يسمى بالترصيص الصحي، ممكن أنه البعض منكم يتقن مهنة نجارة مثلا أو ميكانيكي سيارة إلى غير ذلك، والمهن هي مختلفة واللائحة طويلة. المهم ذكرنا لكم البعض منها لكي تطمئنوا. إذن كل من هو معني بالهجرة إلى الولايات المتحدة الأمريكية ولديه مهنة، وهذه المهنة التي لديه يتقنها بشكل كبير 100%، وبالطبع هذا المهاجر ممكن أننا سوف نجد بأنه لديه قلق من هذه المهنة التي هو متحصل عليها. ممكن أن يطرح التساؤل بأن هذه المهنة ولو أنه لديه خبرة لسنوات، بالطبع سوف يطرح التساؤل في ذهنه بأن هذه المهنة لن تخدمه بالولايات المتحدة ولن تحقق له المبتغى. هنا نؤكد لكل مهاجر ومهاجرة أيتها مهنة كيفما كانت، ممكن إن شاء الله أن تفرضوا بها أنفسكم بالولايات المتحدة، ليس هناك من مشكل. المهم هو الثقة في النفس. إذا أنتم تتقنون هذه المهنة ولو أنها بالطبع تظهر لكم بأنها مهنة مثلا متواضعة، فالولايات المتحدة الأمريكية هي محتاجة ليد عاملة من المهاجرين، وبالطبع هؤلاء المهاجرين هم
من يحركون ويروجون الاقتصاد الأمريكي على العموم في الولايات الخمسين. أتمنى أن تكون هذه النقاط واضحة. إذن كل من هو متحصل على مهنة، سواء تحصل عليها عن طريق تكوين مهني، ومن بعد اشتغل، دخل إلى سوق العمل، ومن بعد والحمد لله اكتسب الخبرة في هذه المهنة وأصبح يتقنها، فهذا الشخص هو إن شاء الله ممكن أن يحقق مستقبله عن طريق هذه المهنة التي تعلمها سابقا عن طريق التكوين المهني، ومن بعد والحمد لله طور الخبرة إلى أن مرت السنوات، والحمد لله اكتسب العمل والإتقان في هذه المهنة التي تحصل عليها عن طريق شهادة مهنية من تكوين مهني في بلده الأم. ونؤكد كذلك على الذين اكتسبوا أو تعلموا المهنة بدون أنه مثلا درس في تكوين مهني، فكذلك هؤلاء معنيون إن شاء الله لكي يفرضوا أنفسهم بالولايات المتحدة الأمريكية. بالطبع سوف نجد بأن هذا المهاجر أو هذه المهاجرة لديهم خبرة في هذه المهنة، وممكن إن شاء الله أن يفرضوا ذاتهم بأمريكا ويشتغلوا في هذه المهنة، ليس هناك من مشكل. بالطبع اختلاف المهن هو موجود، ولازم أننا لا نستهين بأيتها مهنة لدى المهاجرين الجدد الذين هم مقبلون على الهجرة إلى الولايات المتحدة الأمريكية. هنا نؤكد، سواء كنت تشتغل في ميدان البناء أو ميدان النجارة وإلى غير ذلك من المهن، فهذه المهن ممكن إن شاء الله سوف تجدها تخدمك بالولايات المتحدة الأمريكية، شرط أن نجد المهاجر لديه الثقة في النفس، ليس هناك من مشكل. بالطبع سوف نجد مهاجرين آخرين لديهم شواهد عليا، مثلا في الصيدلة أو التمريض أو الطب بأنواعه إلى غير ذلك، واللائحة طويلة. إذن ليس هناك من اختلاف. نعم، المهاجرين الذين لديهم شواهد عليا تحصلوا عليها في بلدهم الأم، هؤلاء بالطبع سوف نجد الفارق بينهم وبين الذي مثلا لديه شهادة مهنية في مهنة مثلا سوف نسميها بمهنة متواضعة، ولكن اعلموا رغم أن هذا المهاجر لديه مهنة متواضعة، فهي بالطبع تساهم في خدمة المهاجر المعني بالأمر الذي يتوفر على هذه المهنة المتواضعة. بالطبع كما سبق أن وضحنا بأن تحقيق المستقبل بأمريكا ممكن على حسب الظروف التي تتعلق بكل مهاجر منكم، والاختلاف هو موجود ما بين هذا المهاجر والمهاجر الآخر، وهذه المهاجرة والمهاجرة الأخرى. بالطبع سوف نجد البعض لديهم شواهد عليا في مهن أو وظائف مهمة، وسوف نجد البعض لديهم شهادة مهنية ممكن متواضعة. ممكن أننا سوف نجد البعض كذلك من المهاجرين ليس لديه أيتها شهادة، ولكن لديه مهنة اكتسبها بدون دراسة في تكوين أو معاهد إلى غير ذلك، والحمد لله هذه المهنة تخول للجميع أنه إن شاء الله ممكن أن يحقق مستقبله بالولايات المتحدة. وسبق أن ذكرنا بأن الولايات المتحدة الأمريكية هي تستقبل جميع المهاجرين، وهؤلاء المهاجرين الكل بالطبع هم يبحثوا على تسوية الوضعية من الحسن إلى الأحسن. وبالطبع المهنة التي لدى كل مهاجر ممكن إن شاء الله أن توفر له أشياء مهمة تخدم مستقبله وتحقيق أهدافه بالولايات المتحدة. إذا نؤكد من جديد، رغم أن هناك بعض المهاجرين الذين هم مقبلون على الهجرة إلى الولايات المتحدة لديهم مهن متواضعة ولديهم تخوف. إذا كلتا الحالتان، سواء لديك شهادة مهنية تحصلت عليها ودرست عليها وتعلمتها والحمد لله وأصبحت لديك فيها خبرة، وكذلك الإخوة الذين ليس
لديهم شهادة مهنية فقط، اكتسبوا المهنة بدون الحصول على شهادة مهنية، فكلتا الحالتان إن شاء الله مخول لهم الاشتغال بأريحية بالولايات المتحدة الأمريكية، شرط أن نجد هذا المهاجر أو هذه المهاجرة يريدون يعني فرض جميع يعني الإمكانيات التي لديهم لتحقيق أهدافهم ومستقبلهم بالولايات المتحدة، بالطبع بالمهنة التي لديهم. إذن هنا سبق أن أكدنا بأنه جميع المهن المتداولة والسارية المفعول والتي هي معروفة في العالم ممكن الاشتغال بها كذلك بالولايات المتحدة الأمريكية. واعلموا بأن المهنة تظل شريفة، تظل تحافظ لك على إقامتك بالولايات المتحدة الأمريكية، وبالطبع ممكن أنك سوف تتقاضى مبلغا ماديا محترما عند صاحب العمل، سواء شركة أو ممكن أنك تشتغل مع صاحب عمل حر، وهذا سوف يخول لكل مهاجر منكم يبحث عن مستقبله بأمريكا كل الخير. وبالطبع هنا نؤكد بأن المبلغ الذي يتقاضاه الشخص الذي لديه مهنة متواضعة، بالطبع هنا نؤكد المبلغ الذي يتقاضاه من هذه المهنة ليست هي المهنة التي سوف نجد بأن صاحبها قد تحصل عليها عن طريق يعني شهادة عليا. بالطبع الذي لديه شهادة عليا ومهنة بالطبع يعني محترمة، هذا سوف نجد بأنه يتقاضى مبلغا فوق المبلغ الذي يتقاضاه المهاجر الذي لديه مهنة متواضعة. وبالطبع الكل هو معني بتحقيق يعني مستقبله بالولايات المتحدة الأمريكية. ونؤكد كذلك بأن فرص العمل هي متوفرة. سوف نجد بعض المهاجرين ممكن لديه إتقان ولديه خبرة في مهن متعددة، أي أنه ممكن يعني مهنته تجمع البناء، تجمع الصباغة، تجمع يعني الترصيص إلى غير ذلك. مهاجر ممكن أننا سوف نجد بأنه يتقن 3 مهن، وهذا هو المطلوب. كلما وجدنا بأن المهاجر لديه خبرة يعني في مهنة ولو مهنة واحدة، إن شاء الله ممكن أنه إن شاء الله يحقق بها أهدافه ومستقبله بالولايات المتحدة الأمريكية. نؤكد على كل من هو مقبل ومقبلة على الهجرة إلى الولايات المتحدة الأمريكية، في حالة أنكم لديكم شواهد مهنية تحصلتم عليها في بلدكم الأم، فلا بأس أن تقوموا بترجمتها قبل الهجرة إلى أمريكا، لأن هذه الشهادة سوف تحتاجونها عندما سوف تبحثون مثلا عن عمل، ممكن أنها تطلب منكم. وكذلك هذا لا يمنع من أن المهاجر الآخر الذي ليس لديه شهادة بأنه لن يشتغل. الكل معني، سواء لديك شهادة مهنية أو مثلا اكتسبت وتعلمت المهنة أو هذه المهنة بدون أنك ولجت إلى تكوين مهني إلى غير ذلك. أتمنى أن تكون هذه النقاط واضحة. هذا كله كرسالة لكي تطمئنوا بالطبع، لكي تضعوا القلق والحيرة جانبا. الكل إن شاء الله معني تحقيق يعني مستقبله بالولايات المتحدة الأمريكية. المهم كما سبق أن وضحنا هو أن نجد هذا المهاجر أو هذه المهاجرة لديهم مهنة ممكن أنهم سوف يشتغلوا بها بأمريكا. وضعوا في الحسبان سوف نجد بعض المهاجرين ممكن أنه يشتغل بمهنته التي لديه فيها يعني خبرة، وممكن أنه إذا أراد أن يشتغل في عمل آخر هذا مخول له، وهو موضوع من طرف قانون الهجرة الأمريكي، هذا لا يمنعه، وهذا بالطبع لزيادة الدخل المادي، وسوف يوفر على
يعني المهاجر أشياء وأشياء مهمة بالطبع، لأنه المعيشة بالولايات المتحدة تتطلب يعني مصاريف مهمة، وبالطبع كما سبق أن وضحنا بأن المعيشة بالولايات المتحدة تكلف وتكلف، رغم أن هناك ولايات اقتصادها سوف نجده يعني متوسط، ولايات اقتصادها بالطبع تتطلب منا مصاريف كبيرة إلى غير ذلك. وسبق أنني وضحت هذا عبر القناة. ممكن أن تقوموا بالعودة إلى الاختلاف الموجود ما بين ولاية وولاية أخرى، ونؤكد على المعيشة على العموم، أن متطلبات العيش من خدمات إلى غير ذلك تختلف من ولاية إلى ولاية أخرى. وهنا نؤكد على 50 ولاية بالولايات المتحدة. إذا ما دام أنكم والحمد لله لديكم رؤية عن الهجرة إلى الولايات المتحدة لتحقيق المبتغى، فهذا إن شاء الله ممكن أن ينجح معكم. وبالطبع لا تستهينوا بالمهنة التي لديكم، وممكن توظيفها في أرض الواقع عندما سوف تقيمون إقامة محترمة بالولايات المتحدة الأمريكية. إذا كل المهن ممكن أن نوظفها داخل الولايات المتحدة الأمريكية، وممكن بالطبع أن تتقاضوا يعني مبلغا أو واجبا محترما بالطبع يفي بالغرض عند إقامتكم بالولايات المتحدة. وفي حالة أنه لديكم أسئلة تتعلق بالنقاط التي تطرقت لها في البرنامج، فلا بأس أن تقوموا بوضع تعاليق عبر القناة، وسوف أجيبكم عبر البرنامج المعروف في القناة، برنامج أسئلة وأجوبة، لأنني لا أستثني منكم أحدا. وأتمنى من الإخوة والأخوات الذين لا زالوا لم يشتركوا في القناة، أدعوكم للاشتراك في القناة وتفعيل زر الجرس ليصل إليكم كل جديد. ولا تنسوا أن تدعمونا دائما بلايك لكي نصل إلى أكبر نسبة من المشاهدة. وبالنسبة للقناة، محتواها كامل وشامل عن الهجرة والمهاجر إلى الولايات المتحدة الأمريكية بشكل عام وكتعريف. وأود أن أشكر جزيل الشكر كل الإخوة والأخوات الذين يقومون بوضع تعاليق محترمة. مرحب بكم جميعا بأسمائكم، وإلى لقاء قريب بإذن الله، والسلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته.